ابوي انكسرت ايدي. نعل على والديك، طقيت الفرخ. وش مدري لبو البزونه؟ ايه هاي البزونه. هاي امك صدق تخبلت، بس والله لازم اتزوج عليها. يلا ابويا طوب، خل اشوف ايدك. اخي يا يابا انكسرت ايدي، بعد ما اقدر. لا يابا، قول يا الله. اخي يابا. ايدك ما بيها شيء، ما بيها شيء ان شاء الله. توجعني. يابا وخير تفرج بيدي يابا، انا لازم اخذ فصل، ما اقدر ايدي هيك مكسوره. ولك تريد تفصل من امك؟ مو هاي ايدك تتحرك كل شيء ما بيها. وبعدين تعال اقول لك من عنك على الفصول، بس والله انت مو مال عين وغاتي. اخي يابا. اخي يابا، يا بس دقيقه خل افهمك، صدق نسيت انت عايش بامريكا يابا. العراقيين اقل شيء يردون فصل. شوف امي جابت الماسح عبالها بزون. الله يطيح حظك، متعلم على الفصول وهسه جاي تضحك علي، بس والله الا ربك من جديد. اقول لك منتظر، لا شغله لا عمله لا فلوس عندنا، طقان العوز. ولك انا اكو خطه ببالي ولازم اسويها. اي وشنو الخطه؟ ما تقول لي؟ راح اصير ابو الكهرباء واروح البيت خالتي واضحك عليها واخذ الفلوس. ولك خالتك هاي تعرفك شلون؟ ما لك علاقه يمي، انا محضر الخطه، راح اجيب لي كاستيته وكمامه واتنكر واروح لها. هي هم خوش خطه، بس مو تورطني، انا مالي شغل. يلا قوم. يا يما انا مخبل، بس لا يضربني. هي صموني لابسه ولا عقل عليها. منو؟ شلونك حجيه؟ انا ابو الكهرباء. هلا بيك يا خالة، هلا، امرني شو تريد؟ ما رايي شي خاله، بس رايد فلوس الكهرباء، صاركم شهرين ما دافعين. يا خالة وين هالكهرباء؟ شو ترمشون بيها؟ عبالك واحد ما عنده رصيد. حجيه سوي لنا طريق، خل اشوف ايش قد عليكم ولا تدوخينا بروح اهلك. طب يا خالة، ايش عندنا كورونا لابس كمامة؟ اهو حجي عليكم مبلغ كلش قوي. يا خالة مبلغ قوي، هي وين هالكهرباء؟ مبردة بالقوة تشتغل. حجي عليكم 250، واقع ال 200 انطون ال 50. اي يا خالة سهلة هاي، رحم الله والديك. يا خالة وين راح هذا الرجال؟ شنو جني؟ يا خالة وين رحت وانا ادور عليك؟ ما لقيت 25، دنا خمسات ها هي؟ اي خاله رحم الله والديك. هي خوش قطيت خالتي قطه وعلى معدلات مزورات، يعني خالتي ضحكت عليها ما ضحكت عليها ام داني. يا عايفين الباب مفتوحة ورايحين، وين سايبين ذولا؟ شوف هذا الكلب عندنا رشاد يصيح ما عندنا. المي مقطوع عندنا، خلينا نشوف جيراننا بلكي طلع عندهم مي. من بالباب؟ انا خاله اني. تفضلي يا خالة تفضلي. من هاي البنية اللي جتنا اليوم؟ ايه خاله. شلونك خاله؟ هلا يا خالة، ايش تردين؟ شعرك بنفسجي. خاله احنا جيرانكم الجدد ونريد مي، المي عندنا مقطوع. اي يا خالة جلونك علي عندي سبيل. يلا يا خالة تفضلي. شوف خالتك شلون ضحكت علي وطتني فلوس مزوره. خلينا نطلع حركته بهذا الولد. ولك هذا يمكن مخبل، اركض. هسه انا ضال بهذا البيت وحدي، امي ما هي، ابوي ما هو، ما ادري وين عايفيني بهذا البيت. اقوم اسبح احسن لي، لان صار لي هواي بدن ملابسي. تعال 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 تعال. عرفتها كلها تضرب المخبال وكانش ما ادري مخبال. مشينا للبيت لا يجينا. اهو هسه اريد اروح اسوق وما ابي حل، خل امر على سجاد اخذه وياي على مود نروح نجيب مسواق ونجي. شنو السالفه؟ شو هذول ولا واحد؟ اي النسوان مو مرتضى ريحتها واصله سابع جار. نعل على ابوك، مو عيون ليزر، شلون شفتيني؟ خلنا نروح البيت نخسر مشكله. اقول لك حجيه عندكم رجال كبير لابس عقال، هذا شو يصير من عندكم؟ اي يا خالة هذا زوجي. اقول لك انت وين شفتي؟ ها خاله؟ لا ما شفته، بس مجرد سؤال. مجرد سؤال؟ والله يا خالة من شفتك ما ارتاحيت لك. خاله سويت علي 70 سالفه، حتى الماي ما اريده. يلا في مال الله. وانا شكو باقي، اروح البيت احسن لي.